السلام عليكم الكبيدات المتتبعات الغزالات. فيديو جديد ونهار جديد هذا وعيد جديد، والله يجعل ايامنا كلها ان شاء الله اعياد. كما كتشوفوا انا ما غنطولش عليكم، بما انه اليوم العيد، فضروري كنديروا حنا في عادتنا كنديروا الدواره للغدا. وهنا هادو التوابل اللي غادي ندير بهم الدواره. انا الدواره راها مغسوله مقطعه ناضيه مصوبه في امان الله، حطاها في الكوكوط. هنا درت لها بصله وحده محكوكه، الثومه، فلفله حمراء، سكينجبير، الملحة، الخرقوم، الابزار. ما عنديش السودانية عوضتها بالابزار، معدنوس. صافي انا هادشي تندير فيها كما شفتوا. هنا ضفت التوابل ديالي عليها. راني غاسله انا يعني الريه والكرشه راها جاية لتحت ما بيناش. هنا ضفت البصيله محكوكه، انا درت المعدنوس، التويمه. صافي دابا غادي نضيف الزيت، غندير القياس ديالي ديال الزيت وغادي نشد عليها حتى نوريها لكم ان شاء الله في التالي ديال la vidéo. وهنا خلاص الكبيده العطريه اللي غندير الكبيده نشرملها قطيبات ديال بوفاف. وهذه العطريه اللي غندير الكفتة، بصله حكيتها حتى هي، شوية ديال المعدنوس، تحميره، كمون، فلفله، عفوا ملحة. انا هنا كنت نعمر القطيبات هما اللواله حطيتهم، موراها عاد خلطت الكفيته. هنا الكفتة ديالنا هي واجدة. كما شفتوا بالصحة والراحة. انا القطيبات ديالي ها هما فوق النافخ. تشنشيط يا لاله تشنشيط يا وما شحال كتعجبني هاد الجلسة حدا المجمر، الجلسة حدا النافخ وتشوي وبالمهل وتهزيهم هكا كنتي ملهوفه تاكلي. الكبيده ديال العيد ما كاينش بحالها، ما كاينش سبحان الله العظيم في اللذة ديالها. وما تنساونيش من ال partage ومن التعليق. وكان هذا هو la vidéo ديالي لهذا النهار. هذه الدواره من بعد ما وجدات جات يا سلام روعه، ما شهيتكم جربوها. انتم شفتوا توابلها بساط، جربوها ما غاديش تندموا. بصحتكم وراحتكم. ما تنساونيش من ال partage والتعليق و like. الى فيديو ان شاء الله اخر. عيدكم مبارك.